بدأت القصة عندما وجدت هذه السيدة غزال صغير تحت سيارتها يصدر صوت عالي. كان خائف جدا، يبدو أن هذا المسكين ضائع. اكتشفت هذه السيدة أن هذا الصغير عمره أيام فقط، فقررت أن تقوم بالاعتناء به حتى يكبر قليلا ثم تعيده لمنزله. وسرعان ما تأقلم هذا الغزال مع بيئة هذه السيدة، وأصبح صديق العائله اللطيف، حيث أحب هذه السيدة وكأنها أمه. انظروا كم هو مرتاح مستمتعا بحياته. وها قد جاءت اللحظة الذي سيفارق هذا الصغير العائلة ويذهب إلى المنزل. ولكن بعد يوم فاجئهم هذا الصغير، حيث أنه أحضر أمه إلى منزل هذه السيدة اللطيفة الذي اعتنت به. فشكرت أم هذا الغزال السيدة وقالت لها: تابعنا لمشاهدة المزيد. في يوم من الأيام تبنت امرأة شبل أسد صغير